ترتيب ثلاجة، ترتيب المقاضي الأسبوعية. الله، خلينا نشوفها، شنو هاي الزبد؟ وشنو حطيتيها بتابوت؟ باعوا بعلبة الزبد، الزبد بعلبة، علب زيتون والمخلل. ولك احنا بنفس الكيس ينحط وشهر يبقى بالثلاجة الا يتعتق. شنو هاي؟ زرع حشيش بالثلاجة، مربي حيوانات، هسه تطلع هاي بالثلاجة. شنو هاي؟ النوبة تسقيهن تسقيهن. باوي هاي شنو هاي؟ يمه ما شايف ذن. باوع البطالة، باوع العصاير، وهذا اللي ماكو ما يطبون بالبيت، بعدهم بالباب يخلصن. اللهم صل على محمد. باوي احنا السناك مالتنا خيارة، حتى جدول مسوية، جدول ايش ياكلون. ولج روحوا.